بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين وهم ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل وسوف يعلمون ما أهلكنا من قرية إلا ولها إلا كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق ما كانوا إذا منذرين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول الله كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا عليه فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون ولقد جعلنا من السماء فجعلنا في السماء بروحا وزينا للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السماء فأتبعه شهاب مبين والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معاش ومن لستم له برازقين ومن شيء وإن من شيء إلا عندنا خزائن وما ننزله إلا بقدر معلوم وما أرسلنا الريح لواقيح لو أنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنزلتم له بخازنين وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون وإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين وسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين قال ألم أقل لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال رب فإن أنذرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم قال بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال هذا صراط على مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم بسلطان إلا من اتبعك إلى الغامين وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمن ذانا ما في دور من ظل أخوان على أرض متقابلين لا يمسهم فيه نسب ولا هم منها مخرجين نبي عبادي إني عنا الغفور الرحيم وإني عذابي هو العذاب الأليم وننبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقال سلام على إنا منكم مجنون قالوا لو تجل لا نبشر بغلام عليم قال أبشرتموني على مسني الكبر فبما تبشرون قالوا بشرناك بالحق ولا تكن من القانتين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون قال وما حسبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لنمجهم أجمعين إلا امرأته قدرناها إنها لمن الغابرين فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا به فيه يمترون وآتينا بالحق وإنا لصادقون وأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وهم مدوا حيث يؤمرون وقضينا إليه ذلك الأمر أن ربي دائر هؤلاء مقتوم مصبحين وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي ولا تزكوا واتقوا الله ولا تحزنون قالوا أولم ننهك عن العالمين قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون فأخذتهم السيئات مشرقين
فجعلنا عليها سافلها وامطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتبسمين وإنها لبسبيل مغن في ذلك لآية للمؤمنين وإن كان لأصحاب الأيكة الظالمين وانتقمنا منهما وإنهما لبإمام مبين ولقد كذب أصحاب العجل المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها موردين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم السيئة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون وما خلقنا السماوات والأرض ما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاستفعل الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعة من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلا ما متعنا به أزواج منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن غدين فوربك لنصرنهم أجمعين أما كانوا يعملوا فاستعن بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنا يديكم وصدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين